السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على جميع أحبتي داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. أحبكم في الله وأتمنى أن تكونوا بألف خير. وبمناسبة عيد المولد النبوي الشريف أتمنى الله سبحانه وتعالى أن يجدكم في أحسن الأحوال وأحسن الظروف، وكما أتمنى من الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم السعيد أن يستجيب لي دعائي. اللهم اجعلكم خير أمة للإسلام، اللهم ارزقكم من الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى من غير لا يحتسب. اللهم ارزقكم البركة في رزقكم، اللهم ارزقكم الصحة والعافية والسعادة مع أبنائكم وعائلاتكم. اللهم اشف مرضى المسلمين أجمعين. اللهم يا أرحم الراحمين أطلق سراح مسجونين الذين كانوا يناضلون من أجل كلمة قول الحق. اللهم يا رب العظيم ورب العرش العظيم، يا رب تشفي مالكنا، ويا رب ترزقنا الصحة والعافية وتجعلوا تاج فوق رؤوسنا. ومن هذا المنبر كنهنئكم كاملين، كنقول لكم عيدكم مبارك سعيد. كنتمنى ندخل جميع البيوت المغربية أو العربية كما كانت جميع شعوبها. الله يرفع علينا الوباء في جميع الدول، سواء كانوا كفار سواء احنا عائلاتنا كلهم كاينين في المهجر. كنتمنى الله يرفع الوباء على جميع الدول، الله يغير الأحوال، الله يعمر ربي سبحانه وتعالى ينظر في حال المسلمين، والله ينصر الإسلام ويهزم الكفار اللي ما كيبغيوش. وكنتمنوا أن هذه الرسالة تكون المكرون قوية، لأنه مازال كيهدد في الإسلام ومازال مصمم ومقرر أنه وخا الوزارة ديالهم كتعتذر والحكومة ديالهم كتخرج تعتذر ببعض المناشر كتعتذر بهم في الصحف، لكن احنا ما كنقبلوش الاعتذار ديالهم، لأن هذاك ماكرو لا زال مصمما عن أقواله ولا زال متشبتا بما يقوله وبما يفعله، أنه مازال كي يحتقر دين الإسلام، ومازال قالك هو خصو ينشر المنشورات على هذا. وكنقول ديك الفرنسية اللي شدت حتى هي الصورة ديال سيدنا ونبينا عليه الصلاة والسلام بديك الشوهة كتقول لهم هذا هو محمد، كنقول لها صدقيني أنه مازال غتخرج فيكم واحد العاصفة من عند الله سبحانه وتعالى اللي تزلزلكم ويجيكم فيها الصونامي ويجيكم فيها بزاف المسائل لفرنسا على داك الشيء اللي درتو في النبي محمد وديك الشوهة اللي شوهتو الإسلام وشوهتو نبي الأمة الإسلامية. هذه من واحد الجهة. من واحد الجهة تنقولوا يا ماكرون حنا غنبقاو مقاطعين لهذاك الشيء اللي هو كتربح فيه انت وكتنمي الاقتصاد وكتعيش على جميع الدول الإسلامية. هذاك الاقتصاد ديالك خصنا نقتلوه، وخصنا تعرف الدولة ديالك بأنها لولا العرب لولا المسلمين لا كنتم دولة فرنسية، لولا هما ما غاديش تكونوا انتوما. وهذه ماشي غير حيت دولة فرنسا، جميع الدول، لأن المستهلك الحقيقي في بطنه هو العربي. العربي ما كيهموش العمارات ولا كيهمو يكون صحيح ويكون واكل وشارب مزيان هو والعائلة ديالو. لهذا كنقول لك ماكرو راه ما كتشبعوا حتى كتجيو لبلادنا، ملي كتجيو لبلادنا عاد كتشبعوا، ما كتعرفوش حتى الماكله برك كتقتاسوا كتاكلوا فانيد فيتامين نهار كامل فانيده باش ما تخسروش على الخبز وعلى اللحم وعلى. لهذا كنقول لك يا ماكرو حنا بزاف عليك الاسلام، بزاف عليك بزاف بزاف بزاف، وما تقدروش توصل للمستوى ديال المسلمين. وكنقول لك يا ماكرو داك التهديد ديالك المغرب ما جايب لك والو، حنا غنبقاو مقاطعين وحتى تولي انت ابخس من الكلب والكلب اوفى منك لاصحابه. انت كلتي الثروات الافريقيه كامله وعمرك ما كنتي وافي ليهم، الا انت ولا الرؤساء اللي قبل منك كلكم حاله وحده، كتنهبوا من افريقيا وما كتعترفوش بخيرات افريقيا انها هي
اللي مجعلكم كدولة اقتصادية وكدولة ديمقراطية. حنا عطيتونا الجهل وانتم خلطتوا الحضارة. ولهذا كنقول لك يا ماكرون، انتبه وحذر مما سيقع لك مع الإسلام صعيب عليكم، وراك شتوا شوارع فرنسا ولا شوارع ألمانيا ولا أستراليا ولا بلجيكا ولا أي دولة أوروبية شحال خرجوا ديال المسلمين فيها. لهذا كنقول لك يا ماكرون، ولو تعتذر راه ما بقاش عندكم قيمة. وحنا كنحترموا، وحنا كمسلمين كنعترفوا ب 314 نبي واخرهم صاحب الرسالة اللي هو أدى المهمة ديال الإسلام وأدى رسالة الإسلام ونزل عليه الوحي والقرآن، هو النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد، اللي كتقولوا نتوما أحمد محمد. وحنا كنعرف بأنكم نتوما دابا حاليا كتقريو ولادكم العربية كلكم جميع الدول الأوروبية، وكتعرفوا بأنكم آخر المطاف الإسلام هو اللي غادي ينتصر، والعملة الوحيدة اللي غيولي سائر بها العالم ويتكلم بها العالم كالأجنبي كالمسلم كالعربي مسيحي هي العربية. ولهذا نتوما كتحاربوا في الإسلام باش ما تكونش هاد النقطة، ولكن هاد النقطة سيأتي يوما عليها، ولن تحاربوا إسلامها ولا مسلمينها ولا المسلمات ديالها، ولو درتوا اللي درتوا ما غاديش تفلحوا. لهذا شوف مني كتقتلوا داك اللي قتل الأستاذ، حيت هو دار راه مشى شهيد بالنسبة لي أنا وجميع المسلمين، راه مشى شهيد اللي تيقول لك لوثتوا لينا الدين ديالنا وحنا كنحترموا دياناتكم، وهزين عليه الفرادة 3 ولا 4 وهو مسكين كيحيط وكيقول لوثتوا الدين ديال محمد وقطعت له راسه، وانا الى مت اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول. لهذا يا جبناء فرنسا ولا جبناء ديال جميع الدول الاوروبيه، حذاري منكم على المسلمين بزاف عليكم وما تقدوش عليهم، لانهم هما روحهم يفديوها لاي واحد عطاوه القلب ديالهم. حنا قلبنا على ديننا وقلبنا على نبينا وقلبنا على حتى الناس اللي كيرعاو الامه ديالهم، احنا قلبنا عليهم. احنا ملي كنحبوا الانسان كنحبوه من كل قلبنا، كنحبوه بدون بغض ولا دون كره، وعندنا دين التسامح، ولو ديروا فينا العيب كنساوه. وهذا نهار اليوم ديال التسامح، وكنقول لكم انتازل يا ماكرون على ما تقوله على ما تفعله، وخرج اعتذر للإسلام وللمسلمين وللمسلمات، وإن لن تفعل فأنت الخاسر. ونقول لك يا ماكرون ونفيق الشعب الفرنسي، وكنتمنى هذه الرسالة الجالية المغربية توصلها ويترجموها. انت عارف راسك انك من واحد الحزب اللي انت قربتي تمشي في حالك، وانتخابات على الابواب، ودرتي هاد السياسة جاتك هاد السويفة، درتيها سياسة باش تقول دوك اللي هما الاجانب ديالك انت اللي هما يا سكان فرنسا يعني فرنسيين، انك انت رجل بمعنى الكلمة تدافع عن الديمقراطية وتدافع على الشعب وتريد له الخير وكذا وكذا باش يعاودوا يصوتوا عليك. لكن بالعكس هرستي لهم الاقتصاد، قال لك اللي تيحفر شي حفرة تيطيح فيها، قال لهم يكيدون والله يكيد لهم. انت بغيتي تسرح الطريق ليك وتمهلها للانتخابات، ولكن خرجتي على دولة في الاقتصاد، خرجتي عليها الدقدقات وتهرست ومازال غادي الدقدق وتهرس. جاتكم العافية من عند الله، جاكم سوناميك من عند الله، جاكم احتجاجات كرصات لكم الدنيا ومازال في سائر ان شاء الله. ومن بعد عاوتاني نقول لك يا ماكرون غادي نزيدك بانك انتخابات راه ما غاديش ديها، لانك خرجتي على راسك بهذه الطريقه، ولو كان خرجتي غير اعتذرتي ربما طفى النار، لان قلبنا حنا حامي ومقدي من هذا الشيء اللي درتي. ولكن ديننا دين التسامح، ديننا يفرض علينا التسامح رغم كل ما فعلتيه. لو كان اعتذرتي غادي يكون شويه وتحيد دوك الصور وتعتذر انك انت انسان بغيض، وبانك انسان حقير، وبانك انسان ما دركتيش اشنو كدير.
انك انت فكرتي المصلحه العامه ديالك ولم تفكر في المصلحه اللي هي تتحوم على العالم كامل، لانك انت دابا بهذا الشيء اللي درتي ضريتي المسلمين والمسلمات في جميع اقطار العالم وفي اي دوله اجنبيه، في اي خلقتي مشكل لجميع الدول. حنا بحيث حنا الدين ديالنا حنا كتجيو عندنا نتوما تخاصموا على المحجبات، تخاصموا على اصحاب الحياه، تخاصموا على حنا لا. عندنا عيب واحد يتسارى بالشرط في الزنقه، وحنا كتجيو عندنا الشارفات نصرانيات شارفات بحالي وكل شيء، وكيجيو ولا لي جون ولا كل شيء وكيتساراو عريانين وما كيكلمهم حد، كنحترموهم لانه هذاك هو لبسهم، هذيك هي عادتهم، هذاك هو دينهم، ما يمكنناش ندخلوا في مسائلهم الشخصيه. نتوما لا، بغيتوا تردونا عبيد نخدموا لكم المانوفر بالدراع ديالنا وبالعرق ديالنا وتسيطروا علينا. ما خصش ولادنا يتصنتوا التلفازه فيها العربيه في الدار. الا كان شي واحد كيقرا العربيه في الدار او منع عليه با يتصنت ليها كتحرموه من المدرسه. هادشي كلشي راه عيب، وهذا حنا لا، حنا عندنا حنا ديال الحريه اللي عجبك من يدخل عندنا حنا، وكتكون في حمايتنا حنا، في حمايه مملكتنا او في اي دوله عربيه كيعطيو الحريه للاجنبي يدير كما بغا، غير ما يتحداش الحدود ديال المقدسات. انتوما لا، خاصكم انتوما تسيطروا عليه، انه جا عندكم يمسح عليكم حتى الصباط واقيلا. وهذا بوعدكم، فيقوا يا العرب واعطوا قيمه لنفسكم، فين ما خرجتوا هزوا راسكم للسماء وعرفوا بانكم راكم بدراعكم، راه ما مشيتوش تحرطوا عندهم فابور ولا مشيتوا عندهم باش تعبدوهم ولا هادي. لا، اعطيو قيمه لروسكم، اعطيو قيمه لروسكم، اعطيو قيمه لروسكم باش تبقاو دائما هازين روسكم للسماء. اي خرج واحد تعداو عليه خرجوا كاملين باش يعرفوكم شكون نتوما، لانهم هاد الحقره اللي كنتحقروا حنا الشعوب في بلاداتنا هما استغلوا حتى في بلاداتهم عادوا يحقرونا. لا، ما تكونش ليهم. حنا الشعوب العربيه بيننا وبين حكوماتنا ولا هذاك شغلنا، هذاك حنا ماشي شغلهم. اما باش نمشيو عندهم ونخدموا ونخلصوا لهم الواجبات ديال الكرا، نخلصوا لهم الضوء، نخلصوا لهم الماء، ويفرضوا علينا القوانين ديالهم، لا، القوانين عندها حدود، حيت حنا ما كنفرضوش عليهم، حنا كنعفيوهم. كيجيو عندنا كيتعفوا من الضرائب، كيتعفوا من بزاف الحوايج يا ربي يا ترى غير، وكيجيو بالعمله الصحيحه. مهندس كيديروا ليه 160,000 ريال، هما كيديروا ليه 6 المليون 7 المليون، والترونسبور عاطينو طوموبيل وعاطينو فيلا وعاطينو الشيفور وعاطينو لهذا. ولادنا كيهاجروا ما بقاوش بغاو يجلسوا يخدموا في بلادهم حيت كيتحقروا. هذا الشيء علاش؟ وهذا هو ما نقول لكم. اللي كنقول لكم هو انني بغيت ندخل عندكم لبيوتكم هذا النهار ونبارك لكم ونبارك الاعياد لوليداتكم كاملين، وكنتمنى عند الله سبحانه وتعالى تكونوا بالف خير ودائما تكونوا ريوسكم للسماء عاليين. وكنتمنى عند الله سبحانه وتعالى الله ينصر الاسلام، ولا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا إله إلا الله. والله يغلبنا على أعداء الإسلام في المكان، وغادي ننتصروا وغادي ننتصروا. يكفي أننا نشوف الأمة الإسلامية خارجة على كلمة، على حاجة تضرب الإسلام. هذه مازال آمال إن كان تشبتوا به بأن الإسلام هو غادي يكون منتصرا بإذن الله، غادي ينتصر وحنا منتصرين والحمد لله. والمقاطعة المكارون، وأي واحد أجنبي بغى يدير عليكم قضية ديال أنه لا كيتعاملوا معنا كيعتقنا، حتى واحد ما تيعتقنا، كيديو الثروات ديالنا حنا، ما حتى واحد ما كيعتقنا، عاتقنا الله سبحانه وتعالى. بيزنيس كيتبادلوا صحاب الكوميرس بيناتهم، شيء عادي. بغاو يحترمونا مرحبا، ما بغاوش يحترمونا حتى حنا عندنا منين ندوزو ليهم. ونبينا عليه السلام واخا حنا كنقولوا ديننا دين التسامح، ولكن ما ينتقموش منا. بحال هما يقتلوا جوج بنات جزائريات، علاش ما عندوش حق يقتلوا دوك البنات مسلمات؟ ما عندوش حق، ما عندهمش حق يقتلوهم. ورغم ذلك قتلوا القاتل الحقيقي، يعني 3 فداوهم بواحد. هذه فين كاينه؟ فين كاينه؟ حنا العرب نبقاو دايما مدلولين. لا، هزوا ريوسكم وقولوا نحن مسلمين
ونحن مسلمين ولا إله إلا محمد رسول الله. الله يحرق كل من هو واحد كيكره الإسلام، الله يحرق كل من هو واحد كيكره الإسلام، لأن الإسلام هو دين التسامح. 314 نبي وآخرهم محمد، وحنا كنحترموا جميع الديانات، واللي جا عندنا كنخليو على خاطر وما كنقولوش لي رغموا عليه. الا ما بغاو يدخل ديننا حنا ما كندزو عليه، كنخليوه هو يستافد من ديننا حتى كيدخل بخاطر وكيقتنع. هما كيبغيو يفرضوا علينا نكونوا منهم، وحنا لن نعود منهم مهما كان الثمن، مهما كانت الظروف. الا كيدينا عندنا مشاكل ديال بنادم ديموراليزي في بلادو ولا شي حاجه وخرج باش يبدل الساعه وخرج باش يخدم ولا خرج، ماشي معناها اننا مشينا باش نقولوا لهم بغينا نكونوا منكم، لا، هذه خصهم يفهموها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيدكم مبارك سعيد. وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يكون هذا العيد يرفد علينا البلاء والباس وهذا الوباء على جميع الدول، وكنتمنى عند الله يستجب الدعاء إنه خير المستجيبين. والله سبحانه وتعالى راه فاتح باب التوبة، فاتح باب الغفران، فاتح أي باب. اللهم استجب يا صدي ربي العظيم، استجب هذا الدعاء، حيد علينا هذا الوباء وباش الناس ترجع كما كانت عاديه. راه عرى على بزاف ديال المنكر وتأزمات الناس اللي هما فقراء، زادوا تأزموا على وجه الفقراء. يا سيدي ربي الكريم اللهم فرجها عنا، اللهم فرجها عنا، اللهم يسر امورنا، اللهم اشرح صدرنا ويسر امورنا ووفقه قولنا وافتح عقدة لساننا يا أرحم الراحمين يا رب العرش العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.